عاملين ايه؟ بقالي كتير قوي ما نزلتش فيديوهات على القناه عشان كنا بنمتحن وبرده لسه ما خلصتش الامتحان. ادعوا لي بقى ان انا انجح. النهارده بقالي كتير قوي فعلا ما ساعدتش ماما في الشقه ولا عملت لها اي حاجه، فحبيت ان انا اعدل لها الصاله. وفعلا يعني كنا النهارده الجمعه وكان امبارح الخميس، فبقى يعني يوم الخميس بتبقى دي سهرتنا، فبقى بنجيب اكل وحاجات، يعني بتبقى الصاله فعلا متبهدله. فحبيت بقى ان انا اروقها، وهي كانت بتشتري حاجات من بره، فقلت تيجي تلاقي الصاله نضيفه. تعالوا بقى مع بعض كده نروقها. دي شنطة السوق يا جماعة. بصوا يا جماعه بقى، الكنبه ديت بجد احنا مش عارفين نقول ايه بجد يا جماعه. لو حد هيشتري حاجه ركنه زي كده فما يجيبهاش. هي كان في واحده اختها احنا حاطينها هنا، بس زي ما انتم شايفين بايظه جدا وما فيهاش قطن اصلا. المفروض ده الشلاب بتاعهم اللي هما بيبقوا متنجدين من بره. بصوا هما جايين كده اهو. فعلا يا جماعه محدش يشتريها، عشان بلاش نقول اسم الشركه عشان بجد يعني وحشه جدا، فيا ريت محدش يشتريها. كده بقى نغسل بالميه والاريال كده عشان ايه؟ يخلي الدنيا حلوه. ده مش مسحوق اريال يا جماعه، ده اسمه باهي، بجد حلو جدا وبيخلي الهدوم ريحتها منعنشه كده وحلوه. فهاتوا اللي بيدور على مسحوق وما يكونش من المقاطعه، فدوت حلو جدا. انا حابه ومعلش بقى ماما قطعاه بالشقلوب، مش مهم. اتوصل فين يا جماعه؟ لو امي شافتني بحط اريال كده هتيجي تبهدلنا. ده ليمون عشان ما يخليش ريحه زفاره، انا بعمل بالليمون.
وبيلمع كمان الارض. بصوا حطوه عادي كمان عشان ايه يخلي الارض ريحتها حلوه. كده كده ايه هنعمله معاه ليمونتين حلوين كده. معرفش اعصر الليمون. بس كفايه كده. نجيب بقى ميه قليله فهنملي ميه تاني وحبه ميه كمان اهو. بصوا يا جماعه ماما جت كده بقى وانا واقفه ايه عارفين متهدده، هي كده كده هتضربني عشان من كتر الاريال. علقه بقى بعلقه ونحط اريال. عارفين هي هتاكلني بس مش هينفع بقى تكون تضربني صح؟ لا حابه حاسه ان هم قليلين بس حلو كده قوي عشان ناخد علقه صغيره حبه. المقشه بتاعتنا الحلوه ايه ادعكي. الاريال بسم الله ما شاء الله بيرغي بجد مسحوق حلو. وجربوه مره بالليمون كده هتلاقوا الارض ريحتها جميله. مش هتحسوا ابدا بريحه اللي هو المسح بيبقى فيه ريحه كده زي زفاره كده فمش هتحسوا بالريحه دي. وانتي بقى بتتفرجي كده عليا حطي لايك بقى واشتركوا في القناه وايه واكتب لي كومنت حلو كده تقولي لي تسلم ايدك يا سما وادعوا لي. اهم حاجه تدعوا لي ان انا انجح انا واختي. اهو كفايه قوي كده الارض دي بتدعيلي. كده بقى يعني قطعتناها خلاص. بقى بالاول بنفتحها كده نلم الرغاوي عشان نعرف ننشفها بايه بحته نضيفه كده تخلي الارض ناشفه تبقى جميله. احلى حاجه الرغاوي تحسوا بالنظافه كده. بنجيب الاريال ده معاها سنه كده. كده يا جماعه انا كنت هقع دلوقتي وقعه بنت اللذينه. ودي بقى حته ناشفه هننشف بيها عشان تساعدني ان انا اخلص بسرعه عشان هي فعلا الارض بتبقى مطرح الاريال بتبقى متزحلقها. بصوا احنا باخدها بالطول سيراميكا. ودلوقتي كده بقى خلصنا الخطوه اهم خطوه. دلوقتي بقى تيجي على الخطوه اللي انا بعشقها كده التزيين بقى ونظبط الدنيا كده واعمل شغل حلو. يلا بينا. دي بقى حافظه لونها بني هي مش ليهاش دعوه بالموضوع بس ماما غاسله السجاد بتاع الصاله فهنفرش ديت مع بال ايه او مش هنفرشه دلوقتي برضه السجاد عشان هنفرشه في العيد بقى ان شاء الله يجي علينا بخير ويجي عليكم بخير. كده بقى بعد ما فرشنا الحافظه فيعني دي تاني كده خطوه وداخلين بقى على ايه نحط الشلب بقى ونظبط الدنيا. وهنفرش بقى الحاجه. انا جبت كل حاجه هنا اللي انا هحتاجها عشان ما افضلش رايحه جايه. حط 4 شلب كده
دي بقى الحاجه اللي جت مفيده بصراحه معاهم مع الركنه. هي كانت في الصوره كانت قد كده اهو، بس هي جت قد كده اهو. يلا يعني ايه نفعانا. طبعا هناخد الازاز بتاعها اغسله عشان هو عايز يتغسل. وكده بقى غسلنا الازاز ومسحنا الترابيزه. ابتدى اركبه وهحطه بقى هنا، احطه في الحته الفاضيه ديت. وهحط المفرش دوت عليها. والمفرش كبير حبه، فايه مش عارفه احطه بصراحه ولا لا. ممكن نعمل بيه حاجه تانية. فهنتنيه كده اهوت، خليه صغير وهنحطه هنا اهوت، يبقى الشكل كده. واجيب مفرش صغير وابقى احطه هنا. هنا بقى طبعا عشان الحته ديت نازله، وطبعا الخشب عشان طبعا اللي هيقعد عليها يحس ان هي فاضيه، فبجيب حاجات يعني دي كوفرته هطبقها واحطها عشان تبقى زي طبقه كده. طبقها الاول، نملي بس الحته اللي في النص. بص هنعملها كده اهو. نجيب بس الشرط وكده بقى. حطيت الشلت وهاخد اللي هي الكوفرته اهي هفرشها بالطول عشان ما تبينش الحتت دي. وكده فرشتها. متقلقوش لان في حد نايم هنا، فما تقلقوش، الست المصريه بتفكر اهو. نعمل كده اهو. الحته بقى دي عاليه، هنعمل ايه؟ هنروح قاعدين كده اهو وناخد نفسنا اهو. هتنزل لتحت هي لوحدها. نفرشها من هنا، يبقى ايه استفدنا وارتحنا اهي. رجعت تاني اهي، بقت مستويه كده. احنا فرشناها. هبتدي اعدل المفرش ده كده بقى ايه، واحط شويه بقى تفاصيل اللي هنعملها معاكم. وده المصحف. انا مش حابه ان انا احط المفرش، لقيت الازاز شكله حلو عليه كمان رسمه، انا بحب الرسمه ديت فاحطه من غيره. بصي بقى ديت انوار رمضان اللي هو الفروع بتاعت رمضان ديت. دول اللي ممكن يلقوا في الصاله، فيعني خدت منهم كام حاجه والباقي بقى نجوم وحاجات زي كده فمش هينفع. ففي اللي هو ده انا بحب قوي ده بجد، وفي ده وفي ده. هختار واحد من التلاته، فانا هختار اللي انا بحبه وبيجيب الوان حلوه. اهو ده اللي هاخده، وبعدين هبقى احط الباقيين بقى. كده سلكناه. هنجيبه من الناحيه دي كده. عايزه الف بيه الصاله، مرضتش ادخل الباقيين عشان في واحد اخوه لو ما قضاش فهكمل بالتاني اهو. خلي الفيشه الناحيه دي. بصوا يا جماعه معايا لزق تعوير، واللزق دوت عندي اللزق الشفاف بس هو مش بيلزق كويس، فهجرب دوت عشان ابيض وبيلزق جامد قوي. وعشان اطول بقى احط شلته، وكمان عايزه اعليه عشان ابراهيم بيطول فبيقعد بقى يشد فيه، فهنحاول ان احنا ايه نخليه بعيد عنه. اهم حاجه نقيس ان هو يطول الفيشه كده. ماشي بس كده بقى. هلفه وهرجع اوريكم ازاي هيبقى شكله ازاي. بقى ركبته معاكم، لكن شكله وانا بركبه طلع بالشكل. هبتدي بقى ايه ان انا انوره. بسم الله. بس كده هو نور. طبعا بقى انا يعني بجيب على الالوان اللي انا عايزاها، فانا اخترت اللون ده. ودي بقى مقرمشات يا جماعه، فايه استاذ ابراهيم لازم يخرمها. فبصوا هو بقى فعلا بهدلها هل المقرمشات. بص انا طبعا هنقلها في الشنطه تاني، بس هحط حبه بس احطها كده في الطبق اهو، عشان اقعد بقى واقعد اكل بقى مع نفسي اهو. حلو كده. ويا جماعه بقى كده خلصت خلاص الصاله، وطلعت معايا بالمنظر ده.
مكرمشات وما تنسوش بقى تشتركوا في القناه، اشتركوا في القناه ودوسوا لايك، اهم حاجه تشتركوا في القناه وتدعوا لنا وفادي اللي احنا ننجح، وبرضه اشتركوا في القناه عشان يوصل لكم كل جديد، وباي باي.